شوف شوف شوف، ما حسيتوش بيا تقدرت شويه؟ عطيوني واحد السيمانة ديال la salle وغنهز القحبه تما في شي طابله، غنلوحها على شي حيط. ها بلاتي. باي باي الفقر. نفيق مع 8 الصباح، 8 ولا 8 الصباح، كنمشي على قحبه تما كنفيق. القحبه غادي داكشي متسلسل، شي حمق شوية حمق بزاف، غادي هو حاطهم بالترتيب وتلقح. الله ينعس الزمن بوك الياس السعيد ديال الكلب، قر لامك خليك مقاد غاديك، لاش لا يعني هذيك في الاخر. داك الرايس انا هو السرباي كوثر بامو، قالت لواحد السرباي ما عجبتنيش الماكلة وهو فيني جائر عاجل ومؤكد يحدث الآن، لامين يحب حملي ميسي. ذكرى الرايس، شو ذكرى الرايس؟ هذا قاعد ذكرى الرايس باسل صاحبي، والله باسل حاقد على كريستيانو صاحبي، داير ليه زعما عنده يوتيوب، راه باقي 2030 هذاك الرايس، باش تعرف راه باقي 2030 راه جاية صاحبي، راه غيكون فيها، واخا غيلعب بعكازو ولكن غيكون فيها عقل. احسن من قاس كره. اوكي المطادوس جحواك اليمين. اوكي المطادوس جحواك اليمين. لايك باج الفيديو راه شقلوا يلا بينا. اللاعب المغربي اللي بدا المسيرة ديالو في فريق اولمبيك خريبك، انتقل بعد الفريق الرجاء، ما عرفتش فين كيلعب دابا. قال عليه عصام الشوالي أن تذهب إلى الامتحان وأنت لست دارس خير من أن يكون مدافعك اليميق وأنت الحارس. من مميزاته الخروج بالكرة من الملعب والسرعة في القذف. اللاعب جحواك اليميق لقبه streamer أشرف الصابيري بالخضار. أين الزمن البوكي الكلب قحبه هذا الرايب الزمن بوه. هذا الصوت بعدا، هذا الصوت تعطي انت تقرير على اليميق، اجي وعطي تقرير على اليميق الكلب اللي ولدك. هذا الصوت هذا بعدا. الرازي السيف الخرازي فاز بكأس العالم، يم يفوز بكأس العالم كلشي غيموت. واعر هذا اخويا الرازي السيف الخرازي، والله تا واعر. دبليو هادي، دبليو هادي، اقسم بالله شي هذا ال troll اللي لحتي W مقود. ناكابورا هيكارو، واش الزبي المغرب داروا demi-finale وداك ال ton ديالك لا؟ ايوا باش تعرفوا المنتخب ديالهم شحال حمار. نتوما كطالبوا بمنتخب ما عمرو دار demi-finale في 2004 فقط، داروا ياك داروا في 2006 2006 وقال داروا demi-finale. ناكامورا هيكارو ياك الدراري سيروا شوفونا واش البرتغال داروا demi-finale في 2006. اش كتشوف ولد القحبه؟ دوي اش كتشوف؟ انا راه كاسي باقي عندي. وواصل لل finale 3 المرات، كيتشي وحيدا سير الباخرة تنعس. Ya la terminé en el mundial pasado. بنادم حقد اصاحبي، والله تا بنادم حقد اقسم بالله. شي ما عندهمش صايبوا فيديوهات، بنادم حقد اليوم اصاحبي، حقدوه اصاحبي. ستريم لاب شكون هاد الزبي؟ هادي الدراري في تولوز في رمضان في 2016 وقيله 2016، لا ماشي وقيله 2016، هادي tournoi رمضان في 2016 في ال tournoi ديال الثانية، اقسم بالله العظيم كنا لاعبين تما، ولكن ما كناش لابسين هاد التولي هذا ديال فرنسا اصاحبي، راه كذبوا علينا ولاد القحبه، راه كنا لابسين باري اصاحبي والله. الريبر فرح مع كرك دابا، ها شنو كيتسانك من دابا شهر. صافي اخويا الريبر صالح امجد الارجنتين تفو. هاو شو ولا ما شوش الشيكو كان اليوم والله لا خسرت الارجنتين برب. هذا ها انخيل دي ماريا ولد ماريا، والله كو كان اليوم، والله لا خسرات الارجنتين، والله تكون داوها. ولكن للاسف ما كانش انخيل دي ماريا، هادشي اللي عطا الله اخويا، ما عندك ما دير. الملكس تا كيفاش نسعرو 8 لعابه البارسا داوها؟ لا سعرتو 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 طبوبك، واخا 8 برصاويين هنا كاينين، سعرتو القحبات تمك، بغيتي ولا كرهتي، جات توريني راني كنت كنشوف ناس في القهوة اللي يماك داك الرايس وتيقول لك ماشي احسن défenseur في التاريخ. شو زعما ماركا زرقوسطا وماركا على راسو خدا عمره. قود الياميقا légende اصاحبي، الياميقا راه كيتحسب من les légendes د المغرب، خاصك تكون عارف هادي دايرة في بالك اصاحبي. صحاب لك كنضحكوا حنا هنايا، والله حتى الياميق من les légendes د المغرب. منانوك شوف فين وصلوا.